كيف تعمل دخل إضافي من خلال صوتك فقط؟ رقم واحد، أدخل على مواقع الخدمات مثل موقع مستغل أو موقع خمسات وسجل كمقدم للخدمات، وأبدأ في تقديم خدمة التعليق الصوتي سواء كان للفيديوهات الإعلانية أو القصص الصغيرة، وتبدأ أسعار الخدمات من $5. تقدر تسوق لنفسك من خلال السوشيال ميديا سواء كان التيك توك أو بقية المنصات. وإذا عايز تعمل مصدر دخل إضافي، أنا مجهز لك كتاب فيه 11 طريقة لعمل دخل إضافي من الإنترنت بدون رأس مال. للحصول على الكتاب اكتب لي مهتم في التعليقات وراح أتواصل معك على الخاص.